السلام عليكم إخواني المتتبعين، مرحبا بكم معنا مرة أخرى في درس جديد يتعلق ب لا سورفواديسمون ولا سورشوف. يعني درس مهم للمعنيين بالأمر والمبتدئين وحتى المشاهدين الكرام معنا ولمنا. إذن إخواني المشاهدين، كما كتشوفوا هاد الجهة ديال الضغط المرتفع وهاد الجهة ديال الضغط المنخفض. إذن لانستالاسيون كيتقسم على جوج. عندنا لا هوت بريسيون من لا سورتي دو كومبريسور جوسكا لونتري دو ديتوندور، وعندنا لا سورتي دو كومبريسور جوسكا لا سورتي دو ديتوندور. إذن هاد جوج ديال الحالات ديال السورفواديسمون اي لا سورشوف سي تري امبورطون او شامبر فرواد، يعني هما اللي خصك تعرفوهم هما الولا. بالنسبه للسورفواديسمون الى عرفتي لا كالكول والنتيجه ديالو، يقدر تعرف الشامبر فرواد ديالك واش ناقص من الغاز ولا فيه الغاز زايد، يعني جوج الحاجات، اكسي تشارج ou bien لو مانك دو شارج تو سامبلومون. وبالنسبه ديال لا سورشوف في الجهه ديال بي بي او بيان باس بريسيون، لا سورشوف ضروريه في لا شامبر فرواد، يعني كتعطينا واحد الحمايه لو كومبريسور باش ما كياسبيريش الليكيد، لان لو كومبريسور في لا سورتي ديالو كيغوفولي لي فابور وخصو ياسبيري لي فابور. اذا الا مشينا غير عملنا داكشي غير عشوائي بدون لي كالكول او بيان بدون لو سورفواديسمون اي لا سورشوف، يقدر يرجع لينا الليكيد فيغ لو كومبريسور، ولو كومبريسور غادي يوقف، يقدر يتحرق، ولو كومبريسور ساوي يعني ايتان اورغان غالي شويه. اذا غادي نبداو على بركه الله باش نعرفوا حنايا كيفاش نحسبوا هاد لا سورفواديسمون هاد لا سورشوف. اول خطوه غادي اون فا بوزي دي مانومتر. المانومتر في لا هوت بريسيون اش بي وفي لا باس بريسيون. اون فوا غادي نبرونشيو لي مانومتر، كيكون عندنا لو تيب ديال فلويد فريغوريجين باش كيتشارجا هاد لو كومبريسور، اما ب 600 واما ب 134 واما ب 404 ولا 407 ولا 134. اذا غادي تجبرها في الكومبريسور شمن غاز باش تشارجا هاد الموتور. اذا اوتوماتيكمون غي كتبرونشي لي مانومتر، لا هوت بريسيون كتعطيك 9 البار، يعني مقابل 60 40 دوغري سلسيوس. في لا باس بريسيون كتعطيك 2 بار فيرغول 5، وفي درجة الحرارة ناقص 2. وماشي ضروري غادي تجبر هاد القيمة هاد لا فالور، مي على حساب لي زانستالاسيون وعلى حساب الغاز باش شارجيتي الموتور. اذا كما كتشوفوا اخواني المتتبعين، الى لاحظتوا من ناحيه ديال درجه الحراره في لا كوندويت ديال لا هوت بريسيون جوسكا ايسي، درجه الحراره تنخفض شيئا فشيئا. هنا عندنا الموتور خرج الفابور 45 دوغري، زاد شويه وصلت طاحت ل 43، وصلت الكوندونسور في السونتر ديال الكوندونسور 40 دوغري، في لا سورتي 35، وفي لونطري ديال التيتوندور 34 دوغري. اذا لا تمبيراتور فاريابل في لا كوندويت دو لا هوت بريسيون تتحول شيئا فشيئا. اذا هنايا راه مزيان الا تبعنا الترمومتر في الانستالاسيون ديالنا وجبرنا لا تمبيراتور كتنقص شويه بشويه بحال هاد الطريقه هذه، يعني سي تري بيان. ولكن كاينه واحد الحاجه اخرى وهي لا بريسيون. عندنا 9 البار ما كتحولش هي في هاد لو سيركوي هادي،
عندنا 9 البار هنا في لا سورتي دو كومبريسور. الا جيتي حتى لهنا غادي تجبر 9 البار. اذا هذه مهمه. لا تمبيراتور كتشونجا، لا بريسيون نو شونج با. غادي نجيو لا باس بريسيون. لا باس بريسيون كنجبرو سي لو ميم مع لا هوت بريسيون. في لا سورتي ديال ديتوندور عندنا ناقص 2، في لو سونتر دي ليفابوراتور كاين ناقص 2، في لا سورتي دي فابوراتور بلس 2، وفي لونطري ديال لو كومبريسور يقدر تجبر 11 دوغري، يقدر تجبر 15 14 13 10. اذا سي تري بيان الا جبرتي هاد القيمه هادي، لان 11 دوغري كيكون ما كيكونش ليكيد، كيكون فابور، وهو اللي خصنا حنا. هذا هو لا سورشوف. لا سورشوف خصنا نردو الموتور، نردو له لا فابور، لان لا فابور اللي كيرجع للكمبريسور هو باش كيبرد به لي زونغولمون دو موتور باش يكمل الخدمه ديالو. لان شكون كيبرد الموتور؟ لي زورغان اللي كاينين في الموتور، الزيت و لا فابور اللي كيرجع من لي فابوراتور. الا رجع ليكيد وما عملناش الا سورشوف اخي المبتدئ غادي تحرق لينا الموتور. اذا انا غادي نشرح لكم العمليه كيفاش نحصلوا على السورفواديسمون تري بيان et la surchauffe très bien aussi. إذا عندنا في المانومتر 40 دوغري. إذا 40 دوغري اللي غادي تجبر في المانومتر راه هي اللي في القلب ديال الكوندونسور، هي هادي في قلب ديال الكوندونسور. 40 دوغري هي هاديك. وديك ناقص جوج اللي غادي تجبر في ليفابوراتور هي ناقص جوج اللي كاينه في المانومتر بي بي إيسي. إذا عندنا واحد القاعدة معروفة لي تكنيسيان كيعرفوها، وكاين اللي ما كيعرفوهاش يقدر يستافد من عندنا. لا سورفواديسمون لا طومبيراتور ديالو كتلعب بين 5 و 8، ما خصهاش تنقص من 5، ما خصهاش تزيد من 8. إلا نقصات ولا زادت كيتحسب عندك مشكل، كيتحسب عندك المشكل في الغاز، اما لو مونك دو شارج اما اكسي تشارج. اذا الفو فير اتونسيون. وبالنسبه لا سورشوف كتلعب بين 4 و 7، يعني خصها تكون هنايا 4 في هاد النقطه هادي 4 و بيان 7. الا طاحت من 4 ولا زادت من 7 غادي يوقع له ريسك في لو كومبريسور، غادي يرجع الليكيد. اما غيرجع الليكيد الى فوق 7 غيرجع لك الليكيد لو كومبريسور، تحت من 4 غادي يخلق لك مشكل في البروده وعلى الكومبريسور لوي-ميم. اذا اخواني المشاهدين عندنا باش تحسب لا سورفواديسمون يعني جيده، غادي يكون عندك ترمومتر. عملتي واحد لاباغاي ديال المانومتر، جبرتي لا طومبيراتور الاولانيه هي 40 دوغري، هي هذه في لا سونتر ديال لا كوندونساسيون. خصك واحد لا طومبيراتور اخرى باش تجبر لا سورفواديسمون. اذا غادي تجيب لو ترمومتر، غادي تحطو في لا سورتي ديال الكوندونسور، لا سورتي ديالو غادي يعطيك واحد القيمه 34 35 33، لان انا هاد القيمه هادي جبرت بالترمومتر 35 دوغري. اذا فاش جبرت 35 دوغري في لا سورتي وفي لا سونتر عندي 40 دوغري، جيت نطبق العمليه ديالي. اذا 40 ناقص 35 ايتيغال 5 دوغري. اذا هاد القيمه هادي ديال لا كوندونساسيون والقيمه ديال الخرجه للكوندونسور قسمناهم وعطات لينا 5 دوغري. اذا 5 دوغري هنا في السورفواديسمون مزيانه، هي راه عندي 5 8. انا كنوريك الطريقه باش غادي تحسب لا سورفواديسمون. هذه هي الطريقه. لا طومبيراتور ها واحد القيمه اخرى، température de condensation moins la température de la sortie de condenseur. هذه هي la température de condensation، هذه هي la température de sortie de condenseur. إذا هذه ناقص هذه عاطية لينا 5 دوغري. إذا 5 دوغري هي هنايا. إلا جبرتي 5 دوغري 6 دوغري 7 8
يعني السو ريفرويديسمون اي تري بيان جيد. هاد لا كوندويت من لا سورتي دو كومبريسور جوسكا لونطري دو ديتوندور عندك كلشي مزيان، ما كاينش شي مشكل نهائيا. اذا هادي فوتناها كنظن فهمتوا معنا. غادي نمشيو نشوفوا لا سورشوف كيفاش كيتحسب، لان كومبليكي شيئا ما، وبزاف د الناس كيخدم غير عشوائي ما كيطبقش الا السو ريفرويديسمون، ولا ما كيعرفش يحسبها. غادي نمشيو غادي نشوفوا بي بي لا باس بريسيون في المانومتر هي الاولانيه عندنا هنايا ناقص جوج، ناقص جوج في المانومتر. اذا غادي نمشيو كيما الرادياتور، غنمشي لو سونتر ديفابوراسيون، غنشوفوا لا تمبيراتور ديفابوراسيون او سونتر بالترمومتر. غادي نحطو الترمومتر هنايا، يقدر يعطيك موان 3 موان 5، يقدر يعطيك زيرو، يقدر يعطيك موان زان، سا ديبون. الوغ حنا جبرنا هنايا موان 2 وعندنا في المانومتر موان 2. الوغ كنعملو هاد لا تمبيراتور ديفابوراتور ناقص لا تمبيراتور دو بي بي مانومتر اللي جبرناها هنايا. جبرنا ناقص جوج ناقص جوج، اذا ناقص ناقص إتيكال زائد، جوج جوج 4. هذه هي المعادله باش كتحسب لا سورشوف. يقدر تجبر شي قيمه اخرى، تقدر تجبر هنايا ناقص 5 وتجبر هنايا ناقص 5 وتجبر هنايا زائد 6 وتجبر هنا. يعني هاد القيمات كيختلفوا على حسب لا شومب فرواد والفلويد فريغوريجين باش كتشارجي. يعني كنعطيك غير الطريقه. اذا باش هادشي غادي تبقى عاقل عليه، وهي خصك تطبق هاد جوج ديال القواعد. température de condensation, la surrefroidissement est égal à température de condensation ناقص température de sortie de condenseur. La température d'évaporateur ناقص la température de manomètre ou bien du bulbe ou bien la température du bulbe. حتى هذه très important غادي نزيد هنايا température du bulbe. يعني température du bulbe فين كيتحط هاد لي بولب ديال ديتوندور. هنا غتحط الترمومتر حدا هاد لي بولب، غتحط الترمومتر غادي يعطيك واحد القيمه، واحد لا فالور ديال الدوغري ناقص لا température d'évaporation. غادي تجبر لا سورشوف، غادي تجبر خصها تكون بين 4 و 7. جبرتي 11 10 عندك المشكل، جبرتي 3 2 كاين المشكل. اذا المشكل فين كيكون؟ المشكل كيكون في هذا البيلب، هذا لو ديتوندور. هذا الديتوندور هذا يعني عملنا له هنايا ان بيلب. هاد لو بيلب إل فوا كيحس بدرجة الحرارة مرتفعة في هاد لا كوندويت كيفتح لينا الديتوندور باش يدوز الغاز بكثرة، باش يدوز الغاز من هاد الجهة هادي بكثرة بزاف. ولكن إن فوا كيحس بالبرودة كيسد هاد لو بوانطو، كيخلي الغاز يدوز غير بشوية باش ما يدخلش الليكيد الكمبريسور ويسكت لينا الكمبريسور. اذا اخوانا المشاهدين كنظن استفدتوا معنا في هذا الدرس هذا. الى درس قادم ان شاء الله، والى اللقاء.